السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم مجددا على قناتكم اش محتاج. إذا تتمة لدروس الباوربوينت اليوم هو درس سيفيد كثيرا صانعي المحتوى وكل من يريد أن يقوم بإنشاء صور مصغرة على قناته. إذن الطريقة بسيطة وسهلة جدا باستعمال الباوربوينت. أول شيء يمكنك الحصول على الصورة التي سوف تقوم بإنشائها، إما بالتقاط صورة للفيديو الذي تقوم به أو بالذهاب إلى أحد المواقع التي تقدم صور بمحتوى مجاني. مثلا موقع Unsplash سوف تقوم بالبحث عن أي شيء تريده، فقط تقوم بالبحث وسوف يعطيك مجموعة من الصور التي هي مجانية. مثلا سوف أقوم باختيار هذه الصورة، أقوم بالضغط على copy. بكل بساطة آتي إلى الباوربوينت، أذهب إلى الصفحة، أقوم بكنترول في، وسوف تلاحظون بأن الصورة أصبحت هنا. بمجرد التاق الصورة سوف تجدون هنا مجموعة من الخيارات التي تظهر. إذن هذه الخيارات هي التي تساعدك في اختيار الصورة المصغرة. إذن وانطلاقا من هذه الخيارات يمكن أن تختار أي شكل تريد، مثلا هذا الشكل. بالضغط عليه سوف تحصل على هذا الشكل. بعد ذلك سوف أقوم باختيار رسوم موجودة هنا في الباوربوينت. بالذهاب إلى ايكون، أضغط. بعد ذلك سوف أتجه إلى بنية بيرسون وأختار هنا مثلا الصورة التي تتماشى مع ما أريد أن أقوم باختياره أو ما أريد أن أقوم بإنشائه حسب الصورة يعني. مثلا سوف أختار هذا بالضغط ثم أنسيري. إذا أنتظر أن تقوم تحمل الصورة. كما تلاحظون هنا يمكن أن أضعه هنا، كما يمكن أن أقوم بالضغط. إذن كما تلاحظون عندما أضفت هذه الصورة هناك مجموعة من الخيارات التي تمت إضافتها أيضا. إذن سوف أحافظ على نفس الصورة وأقوم باختيار هكذا. يمكن أن أضغط مرتين على الصورة وتظهر عندي هذه الأداة. إذن بالضغط مرتين تظهر هذه الأداة التي هي كروب، يعني أقوم بالسحب ثم أقوم بالضغط على أوكي وأقوم بقطع الصورة. إذا أحصل هكذا على الصورة. الآن أريد أن أصنع مكان للكتابة، Insertion، ثم أختار مربع. أختار هنا مثلا مربع للكتابة، أختار الشكل شفاف، وأختار شفاف بدرجة بسيطة وليكن اللون مثلا أبيض. سوف أختار من هنا اللون الأبيض هكذا. يمكن أن أختار الجوانب زرقاء. وبعد ذلك الآن يأتي دور الكتابة. إذا بنفس الطريقة أذهب إلى Insertion، أختار هنا ثم أقوم بالسحب وسوف أقوم بالكتابة. مثلا سوف أختار أولا اللغة العربية ثم أتي هنا وأكتب مثلا الطريقة الصحيحة لحساب السعرات الحرارية.
مثلا بعد اختياري هذه الكتابة سوف أختار نوع الكتابة العربية، سوف أتجه إلى الخيارات العربية وأختار الشكل الذي يناسبني. سوف تجد هنا مجموعة من الخيارات، لا يمكن أن تختار الأجنبية، يمكن أن تختار فقط العربية. مثلا هذه الطريقة، بالضغط على الكل وأقوم بجعل الخط أكبر، أسحب حتى يصبح بهذا الشكل، ثم أضيفه هنا. يمكن أن أغير لون الكتابة حسب اللون الذي أريد بالضغط على فورمات، ثم أتي إلى هنا وأختار اللون مثلا أحمر حتى يكون واضح. الآن سوف أضيف اللوغو، يعني يكون عندك يعني لوغو PNG جاهز، تقوم بالضغط حتى تضيفه، ثم تقوم بإضافة اللوغو هنا. إذن هذه من الطرق البسيطة والسهلة جدا. إذا نفس المكان الذي تختار منه يعطيك الخيارات هو هذا المكان، ولكن بكثرة المربعات وكثرة الكتابة والصور فإن البرنامج لن يستطيع إعطائك مجموعة من الأفكار. إذا الطريقة كما لاحظتم سهلة وبسيطة جدا، ما عليك فقط إلا أن تطبقها وتختار الصور من البرنامج. يمكن أن تقوم باختيار صورة من الإنترنت تكون دون حقوق طبع ونشر، كما يمكن أن تقوم بأخذ صورة عن طريق أداة كاميرا أو صورة عن طريق الهاتف. طريقة إضافة كتابة باستعمال الباوربوينت، مستطيلات، وأيضا صورة PNG شفافة من الخلف. إذا أتمنى أن ينال الدرس إعجابكم. إذا حتى أكمل وتقوم بإنشاء الصورة، سوف تتجه هنا، تقوم بالضغط على Enregistrer sous، ثم تختار JPEG، ثم تختار اسم للملف، مثلا تختار صورة مصغرة، وتختار مكان الذي سوف تقوم فيه بإنشائها. يعني يعطيك خيار إما لكل الديابوزيتيف، يعني كل الأوراق الموجودة في الفايل، أو فقط الصورة التي تحتاج. تضغط هنا، إذن وسوف يقوم البرنامج بإنزال الصورة. إذن وكما تلاحظون هذه هي الصورة النهائية، يعني على شكل PNG، على شكل JPEG. شكرا لكم على المتابعة، لا تنسوا دعمنا بإعجاب والاشتراك وتفعيل زر الجرس حتى يصلكم دائما كل جديد.